بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إذا غادي نكملو إن شاء الله لا فورماسيون ديالنا اللي وصلنا فيها لا بارتي 3 والأخيرة إن شاء الله بحول الله باش نكملو هاد لا فورماسيون هادي. هاد لا بارتي هادي إن شاء الله غادي نشوفو فيها لاناليز دي زيماج ساتيليتير. غادي تكون مقسمة لخمسة ديال الحصص، خمسة ديال لي سيونس. لا بروميير سيونس غادي نشوفو فيها اللي هي هادي فاش خدامين دابا. دونك غادي نشوفو فيها سي كوا لا تيلي ديتيكسيون، تعرفوا على لا تيلي ديتيكسيون دون مانيير جلوبال دون مانيير جينيرال. غادي نحاولوا نعرفوا لي زابليكاسيون ديال لا تيلي ديتيكسيون، فاش تيكون الخلط في لا تيلي ديتيكسيون سورتو في لا ديفينيسيون. او نيفو دو براتيك غادي نبداو باول حاجه مهمه في لاناليز دي زيماج ساتيليتير واللي خصو يعرفها اي واحد بغى يخدم على اون ايماج، سواء لونتسات سواء سنتينيل سواء استر. دونك اول حاجه خصو يعرفها هي لا فيزواليزاسيون دي بوند اي لو غروبمون ديال لي بوند. دونك فاش كنتيليشارجي واحد ليماج ساتيليتير، كل ايماج كيكونوا فيها بليزيور بوند. هادوك لي بوند il faut le grouper، خاصنا نجمعوهم باش من بعد نقدروا نديروا لا فيزواليزاسيون. فاش كنهضروا على الفيزواليزاسيون كنهضروا على la coloration naturelle, coloration, une fausse couleur à végétation en rouge, à la suppression de l'atmosphère, etc., etc. Après, donc la deuxième séance, Inch'Allah, fait de la partie, غادي نشوفوا comment découper une zone donnée. واللي غادي نشوفوا يعني يا اما نديكوبيو par واحد لا فورم، يعني par rectangle ولا par cercle ولا جو سي با، او لا يعني الديكوباج يكون اترافير واحد لو فيشيي شيب فايل. يعني ديجا عندي واحد لا زون بغيت نقطع هذيك ليماج ديالي، غادي نشوفوا كيفاش. انsuite في نفس لا سيونس غادي نشوفوا الموزايكين اللي هو كيفاش ندمجوا صورة مع صورة. لا سيونس الثالثة ان شاء الله غادي نشوفوا لي كوريكسيون اتموسفيريك. دونك غادي نشوفوا يعني فاش كنديروا تيليشارجمون ديال واحد ليماج pour avoir واحد l'analyse qui est correcte باش نلقاو دي résultats qui sont bonnes. خاصنا نديرو لي كوريكسيون اتموسفيريك اللي كيدخل فيهم لا سوبريسيون دي نياج، اللي كيدخل فيهم لونغل دو سوليل. دونك كاينين بعض الامور اللي كيدخلوا في الكوريكسيون اتموسفيريك. ensuite غادي نشوفو في لا سيونس الرابعه كومون كالكولي لانديس دو فيجيتاسيون. ولا سيونس الاخيره اللي غادي نختمو بها ان شاء الله بحول الله هذه الدوره، غادي نشوفو فيها لا كلاسيفيكاسيون نون سوبرفيزي اي سوبرفيزي ان شاء الله بحول الله. دونك غادي نبداو الحصه ديال اليوم بواحد شويه ديال لي فوندامونتو، دونك بريفمون دون مانيير جينيرال، اي ابري غادي ندوزو لا براتيك. اذا اول حاجه غادي نبداو بها في هذه الحصه هذه ان شاء الله هي تعريف بلا تيلي ديتيكسيون. اول حاجه اللي نبغي نوضحها والغلط اللي توقع فيه بزاف ديال الناس هو انه لا تيلي ديتيكسيون ce n'est pas une science، ماشي سيونس، c'est une technique اللي مرتبطه بزاف ديال لي سيونس. هادوك لي سيونس يقدروا يكونوا دي زابليكاسيون، يقدروا يكونوا لا. هاد لا تكنيك هادي كتسمح لينا اننا نديرو l'extraction des données sans toucher les objets. Les domaines d'application de télédétection sont très multiples. نقدروا نصنفوهم لثلاثة. دونك ثلاثة ديال لي بول d'application. غادي نبداو بلا ميتيورولوجي. فاش كنهضروا على الميتيورولوجي كنهضروا على بريسيبيتاسيون، على لا تمبيراتور، على لو فون. لو دومين الثاني هو لو دومين de la géologie. Donc le domaine de la géologie صباح كيعتمد على لا تيليديتيكسيون. الدومين الثالث اللي هو
لو دومين اللي متعلق بلا كارتوغرافي. دونك لا تيليديتيكسيون سبحات حاليا كتشكل واحد الامر اللي مهم للاستعمال ديالو في بزاف ديال المجالات. وكما قلت دونك هذا تقسيم شخصي، وقسمتهم لثلاثة: ميتيورولوجي، جيولوجي، اي دومين كارتوغرافيك، اللي كندخلو فيه بزاف ديال لي زابليكاسيون. دونك هادي كانت واحد التعريف مبسط على لا تيلي ديتيكسيون. دونك اول حاجه فرقنا انه ما نبقاوش نخلطوا ما بين سيونس اي تكنيك. لا تيلي ديتيكسيون ce n'est pas une science, c'est une technique qu'on peut utiliser pour faire l'extraction des données sans toucher les objets. دونك هذا هو التعريف. لي دومين دابليكاسيون رحنا عرفناهم، اي غادي ندوزو ان شاء الله لو براتيك. دونك في لو براتيك غادي نشوفو كما سبق وذكرت لا فيزواليزاسيون دي بوند. اذا دابا غادي ندوزو لا براتيك. دونك غادي نشوفو comment visualiser les bandes d'une image satellitaire. يعني من بعد ما كنتيليشارجيو ليماج ساتيليتير كنلقاو عندنا لي بوند ديالنا. غادي نستعملو الكتالوج، كنمشيو للدوسي فين حاطين لي زيماج ديالنا. دونك هادو هما لي بوند اللي عندي. فوالا دونك غادي نحاول نحط لي دوني ديالي. فوالا هادي فتحتها جوج نوبات، غادي نحيد هادي لا بوند 6 la bande 7 et dernièrement la bande 8. وغادي نعرفو علاش فتحت la bande 8. اذا اللي كنلاحظوه هو اننا فاش كنفتحو بوند باغ بوند لي بوند ديالنا تيكونوا يعني مفارقين. دونك اول حاجه اللي كنديرو هي الغروبمون ديال هاد لي بوند هادو، اولا اللي نقدروا نسميوه بستاكين. دونك نفس الحاجه اللي تنقدروا نطبقوها او نيفو دو ايرداس او لا سور انفي كنسميوها ستاكين. تو سامبلومون فاش كنفتحوا لي بوند ديالنا كنمشيو لارك تول بوكس. فوالا تنمشيو لداتا مانجمنت تولز اولا اوتي دو جيستيون دي دوني بالنسبه للناس اللي عندهم فيرسيون فرونسيز. كنمشيو ابري الراستر. دونك هنايا ensuite تلقاو هاد لي فونكسيون هادو. كنمشيو لراستر بروسيسين وكنلقاو كومبوزيت باندز. دونك كنجيو لهنايا كنختاروا لي بوند بالترتيب، من الاحسن يكونوا مرتبين من 1 حتى ل 8. دونك تنبداو بلا بوند 1 بي 1، من بعد كنضيفو بي 2 بي 3 بي 4 5 6 et 7. دونك غادي نخليو لا بوند 8 من بعد. دونك غادي نديرو في الاول غير من بي 1 حتى بي 8 ما حتى بي 7. دونك هنا لو شون دونجسترمون غادي نخليه باغ ديفو. نتوما تقدروا تحددوا لو دوسيي فين بغيتو ديروا لونجسترمون ديال ليماج اللي غادي تعطينا. دونك تنكليكيو على اوكي. ça prend un peu du temps دونك تياخد شويه ديال الوقت. هادي حاجه اخرى اللي كنبغي نوضحها للناس اللي كيخدموا سيغ اركجيس. فاش ديروا تلونسي واحد الفونكسيون سيغ اركجيس ويبان لكم اللوجيسيال بحال هكا الوضع ديالو انه واقف وما كيخدمش، راه الكونترير، راه اللوجيسيال تيكون خدام
دونك اساي انك ما تسدوش او الا ما طلع لنا والو ça veut dire خصنا نتسناو شويه راه كل بيسي ولا البيرفورمانس ديالو كاين اللي تياخد وقت طويل كاين اللي تياخد وقت قصير دونك خاصك غير تسنى واحد شويه فوالا دونك هذه هي ليماج اللي كتعطينا دابا نقدروا نديرو الفيزواليزاسيون ديال لي بوند اللي اختارينا في الاول دونك اختارينا من لا بوند 1 حتى لا بوند 7 دونك غادي نحاولوا نديرو اول حاجه فيزواليزاسيون ديال كولوراسيون ناتوريل نديرو لي كولور ناتوريل ديال ليماج بالنسبه لوند 7 سي 4 3 2 دونك تمشيو فوق هاد الريكتانغل هذا ريد وكنختاروا هنايا لا بوند 4 كنجيو لهنايا كنختاروا لا بوند 3 كنجيو لهنايا كنختاروا la bande 2 donc la bande 2 c'est la bande bleue la bande 3 c'est la bande verte et la bande 4 c'est la bande rouge donc تنديرو هنايا la bande 2 et voilà كتعطينا l'image visualisée en coloration naturelle. Maintenant غادي نديرو visualisation fausse couleur avec végétation en rouge بالنسبة للوند 7 اللي هي 5 4 3 دونك سي كنجيو لهنايا كنختاروا 4 5 باردون كنجيو لهنا كنختاروا 4 وكنجيو لهنايا كنختاروا 3 فوالا كتعطينا لا فيجيتاسيون اون روج داكوغ بغينا نديرو افيك دونك فيزواليزاسيون افيك سوبريسيون دو لاتموسفير دونك بالنسبه للوند 7 اللي هي 7 5 3 دونك تنجيو الريد كنديرو 7 5 3 فوالا وكتعطينا image fausse couleur وكتعطينا image avec suppression de l'atmosphère. Voilà donc تقدروا تلعبوا بلي بوند كيما بغيتو ناخذوا مثلا بوند 6 avec بوند 3 avec بوند 2 فوالا كتعطيك واحد الفيزواليزاسيون عاوتاني في شكل اخر فوالا دونك تقدروا تلعبوا بلي بوند كيما بغيتو في الفيزواليزاسيون سيلون ليتيليزاسيون كل كومبوزيسيون دو بوند عندها واحد ليتيليزاسيون فوالا دونك فوالا دونك شفنا كيفاش اننا نديرو لا فيزواليزاسيون دي بوند باغ لو غروبمون دونك هذه اسهل طريقه كاينه الطريقه الاخرى اننا يعني نجمعوا فقط لي بوند اللي بغينا مثلا بغينا غير ليماج افيك كولوراسيون ناتوريل نقدروا نديروا نفس الحاجه افيك ارك تول بوكس تمشيو للكومبوزيت باندز وكنختاروا فقط لا بوند 4 3 و 2 فقط 3 ديال لي بوند وكتعطينا ليماج ديالنا اللي كنقلبوا عليها مي جو بريفير انه يعني كاع لي بوند يتجمعوا يداروا في ان سول جروب اي ابري اون جو غير هنايا دونك باغ لي بوند تنديروا لا بوند اللي بغينا تو سامبلومون شنو باقي ما شفناش دونك هذه اول حاجه لا بوند 8 دونك بور لا بوند 8 علاش ما استعملتهاش علاش ما دخلتهاش باسكو لا بوند 8 ديما كتكون كنهضر على ليكزامبل دو لوند 7 دونك ما كنهضرش على سنتينيل ما كنهضرش على استر كنهضر على لوند 7 حيت ليكزامبل اللي خدمنا سور لوند 7 لا بوند 8 او نيفو دو لوند 7 واللي كما كنعرفوا باللي لوند 7 لا ريزوليسيون ديالو اللي هي 30 متر لا بوند بي 8 كتكون لا ريزوليسيون ديالها 15 متر اللي كيعني اننا نقدروا نعطيو لي بوند من بي 1 حتى بي 7 واحد البسودو ريزوليسيون
c'est pas une vraie résolution, mais c'est pseudo-résolution. Ça veut dire qu'elle من 30 mètres ل 15 mètres à travers la bande 8. وهذه القضية هذه تسميوها هي البان sharpening. Donc le pan sharpening هي l'augmentation de résolution des bandes B1 jusqu'à bande B7 à travers la bande B8. Donc voilà. Donc باش نديرو هاد القضية هذه tout simplement sur Arc Toolbox create pan sharpened. Donc بالنسبة لينا حنايا غادي نختارو create pan sharpened. دونك تنجيو لهنايا كنختارو لا كومبوزيسيون اللي درنا من قبل. هنايا في الريد شانل دونك تنعطيوه سي لو 4. في الجرين كنعطيوه سي لو 3. في البلو كنعطيوه 2 وفي الانفراريد كنعطيوه سي 5. داكوغ. دونك هنايا في لونغيسترومون انا نخليه باغ ديفو، نتوما تقدروا تختاروا شنو بغيتو. هنايا كنختاروا البان كروماتيك اللي هي بي 8 وهنايا ما كنغيروا حتى شي حاجه. دونك جو كليك سور اوكي. فوالا دونك دابا دونك عندنا هاد الايماج هادي اللي كتسمى شاربنين. حاولنا نأوغمونطيو لا ريزوليسيون من 30 ل 15. دونك غادي نمشيو غادي نشوفو هادي اللي كانت عندنا من قبل. دونك لا كومبوزيسيون الاولانيه غادي نشوفو لي بروبريتي اللي فيها. غادي نلاحظوا انه دونك فوالا دونك سورس سيل سايز غادي نلقاو هنايا 30 متر. بالنسبه للشاربنين غادي نجيو للبروبريتي نفس الحاجه، غادي نمشيو للسورس غادي نلقاو هنايا 15 متر. داكوغ. غادي نديرو واحد الكومباريزون وحده اخرى باش تلاحظوا الفرق. دونك غادي نحاولوا اننا نديرو الميم كومبوزيسيون لا ميم بوند. غادي ناخدو سي با دونك دونك غناخدو 7 5 3. فوالا دونك غادي نحاولوا اننا نديرو الزوم على شي بارتي. دونك فوالا par exemple cette région là. Voilà donc هنايا عندنا la composition sharpening de 15 mètres وعندنا هنايا de 30 متر. نقدروا نديرو هنايا فوالا دونك تلاحظوا الفرق ما بين 15 وما بين 30. دونك تلاحظوا بلي لا ريزوليسيون صبحت بلو نت على من قبل. دونك فوالا دونك غادي نحبس هنايا. جيسبيغ هاد الحصه هادي تكون مزيانه بالنسبه للناس اللي يلاه تعرفوا على لا تيلي ديتيكسيون. دونك سي تري امبورطون. ان شاء الله الحصه الجايه باذن الله غادي نشوفوا كومون ديكوبي واحد لا زون وغادي نشوفوا اوسي الموزايكي اي لي 5 سيونس اللي بقاو لينا ان شاء الله في هاد لا فورماسيون غادي نحاول نديرهم في هاد الايام اللي جايه ان شاء الله. شكرا على التتبع ديالكم ونتلاقاو في الحصه الجايه.